شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل. شوف شوف لي حل، شوف لي حل، شوف شوف لي حل، شوف لي حل، شوف شوف لي حل، شوف لي حل، شوف شوف لي حل. شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل. شوف شوف لي حل، شوف لي حل، شوف شوف لي حل، شوف لي حل، شوف شوف لي حل، شوف لي حل، شوف شوف لي حل. Bon رضا، خذ les plans de situation على الدخله، بعداش panneau على الخيوط الخارجه وشقوق الحيوط، من بعد اطلع على الدروج، اعمل لي plongée على ال couloir ودخل في ال champ rampe، ومن بعد. يمين يا اخي، شبيك؟ باش تصور فيلم سبيلبرغ ولا عندك روبورتاج؟ باهي باهي باهي، هات الميكرو، خلينا نبداو بالراجل هذا الساعه، خلينا من بعد. سامحني خويا، تسكن هوني انت؟ ما هو من زهري لاقت. نجم تقولنا شنو رايك في جنات العرفه؟ جنات مولات البلاصه. ها قاعد صور، كمل كمل صور. باش تحب نبدالك؟ بالسقف والحيط المشقق والزليز المقلع والدربوز المخلخل والانترنتات المكسره والانبوبات المحروقه، حتى من السبابل، السبابل مع السكر. نحبوا نعرفوا رايك في جنات العرافه. وانتم ايش رايكم تطلعوا معايا السطح وتشوفوا الخوارج وعشوش الحمام، حتى من الفراي ثم. باهي تو نطلعوا من بعد نصوروه، اما العرافه. جنات العرافه برا يكب ساعدها علي ما هي عامله فينا. هاني رجعت. Coupez، قص قص. انتم سمعت التلفزه؟ يا اخي ما عقلتنيش، انا مينا، مقدمة ومنتجة ومخرجة ومعدة برنامج كواليس المجتمع. ذكرت، وزاد عندك برنامج ثقافي ترى شو اسمه؟ نعم، اسمه صحيح، نعم. إيه، انا زاد جار جنات. تحبوا تعرفوا عليه حاجه؟ على خاطر انا ولد الحومه من الصغرى، تولدت يعني 200 متر على ال place في سبيطار وسط البلاد. باهي مالا تو نرجعوا لك من بعد، اما تحكي لنا عليها. D'accord d'accord. هاي، مشيو. التلفزة يا جماعة وينكم؟ عندي قداش وانا نستنى فيها الفرصة، راني غفلقت قلبي هكا مغلل عليهم. يا خويا نحب نتكلم. اتكلم خويا. تعمل مزية، عايشك عايش اختي، اسألني وصورني. هز الكاميرا. شنو رايك في العرافة؟ لازمهم عزام وسحار، مش عرافة برك، تو هذيك بينالتي زفرها ال arbitre. نعم؟ لا ويعطيك ربي كنت حطيتها باس، تو هذا مش دمار. قص قص، هاكا خدينا الكلمة نتاعك. هيا رضا نقدموا. ملا كيف ترجعوا هاني هوني، عندي برشا كلام باش نقوله لكم. اش بيه هذا زاد طاح فان مرة أخرى؟ عايش. صباح الخير. يوه. اختي مينا مش هكا. يا مرحبا يا مرحبا، قولي جيت للطبيب ولا للعرافه؟ جيت لجنات العرافه. ايه قد جنات، إيه، هذه هي ال salle d'attente نتاعها. عامله زاده salle d'attente. باهي. قولي اختي، نجم نعمل معك interview؟ على اي موضوع؟ على جنات العرافه. اي علاش ليه؟ اما حتى نشاور عارفي. يا اخي انت مش l'assistante نتاع العرافه؟ لا لا، انا الكاتبه نتاع دكتور سليمان لابيض، psychothérapeute، وامين مال جمعيه احباء فرويد. طبيب نفساني هي ياسر، هذا ينجم يفيدني في موضوع البرنامج. زعما جيبوه بلاتو. انا بلاتو يا بنتي، عمل له interview هوني وخلينا نرتاحوا منه، كي ما يجيكش البلاتو. سيدي خويا راه ما يجيش توا، نجم نتكلم في عوضه راهو. انت خو طبيبه؟ وخطيب عزه زاده. شكون عزه؟ l'assistante نتاع العرافه. انا يظهر لي كان نبداو الساعة بالعرافه خير. تفضلوا تفضلوا تبعوني. تفضل تفضل. سامحني، عندي ليك فكرة. ايش قولك في البرنامج نتاعك تحكي على حومتنا؟ انا راني ود ربط ملي انا صغير، هالبلاصه هذايا كان ملك واحد يقولوا له مسيو حنون. اسمع، ماني قلت لك توا عندنا ما نخدموا، تو بعد ما نكملوا مع العرافه نرجعوا لك ونحكيوا معك، OK؟ لا خايف لبعد كي ترجعوا تلقاوني مشغول ولا وقتها ما نجمش انا. تهنى تهنى، ما نمشيو من هناك كان ما نعملوا معاك l'interview. يا مدام خاطر يا بنتي يا بنتي راك عورت يا بنتي، حشمني قدامه يا بنت لوسية. لا هاني في الحانوت ما عندي وين ماشي. ماشي سامحنا مدام مينا، الله غالب تختخي. شو تقولي شو؟ مدام مينا شنو احوالك؟ يا محليك محليك. صباح الخير، انت جنة العرفة. انت ليه؟ هذه المدام. مرحبا بيك، يلا زرتنا البركة. مش normal قداش فرحانة. ترى وصلوك جواباتي؟ أنا جواباتي؟ أنا عزة ديما نبعث لك في الجوابات للبرنامج نتاعك هذاك مسعد الشهرة. سامحني، أما راهو يجيونا مئات الجوابات كل جمعة، ما نتفكرش اسمك. وين جنة العرافة؟ موجودة، تفضل مرحبا بيك. تفضل عزيزة تفضل، دقيقة واحدة اللي جايتكم. نانا نانا طلع شكون جاي؟ شكون جاي؟ بياع الفريغولو. ليه التلفزة جات؟ خد جنات، أنا راني جبتهم لك. شو يحبوا عندي؟ برا دخلهم. مرحبا بيكم. مرحبا. عسلامة لاله جنات. عسلامة عسلامة عسلامة. تفضلوا تفضلوا اقعدوا. عايشك. مرحبا. ها ولا بيس؟ أنا ماك تعرفني عندي برنامج اسمه كواليس المجتمع. عاد موضوع الجمعة الجاية العرافة ومدى تأثيرها على النسيج المجتمعاتي الحديث. وش دخلني في المجتمع؟ حسب الإحصائيات اللي عندي ثم نسبة هامة من المواطنين يمشيوا للعرافة. الحمد لله الحمد لله. وثم نسبة كبيرة أيضا منهم يمنوا بالعرافة وقدراتها على حل مشاكلهم. الحمد لله الحمد لله. عاد قلنا كان نجيو ونسألوك وناخذوا رأيك مادامك تبارك الله عليك عرافة ومعروفة أيضا. مرحبا، على الراس والعين. عايشك. نبداو؟ لا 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 يا أختي ما تنجمش تقعد غادي، راه تدخل لي في الكادر. أنا كادر معناتها يلزمك تبعد من ال champ على خاطر حشتنا مدام جنات بركة. مدام جنات كان تسمح نحب نحكي معاك ونحطك في إطار البرنامج قبل ما نبداو. ريت ما هو ريت كهنتلوني. حقا شبيني مانيش بحكاية الجوابات، يا أخي تحب تشارك البرنامج نتاع غنام في التلفزة وما تشاورنيش؟ علاش؟ تقلق انتيا؟ لا لا لا، أما في باليش بيك تعرف تغني. ماني كي نبدا معاك يلوم فيك يا قاعدة باهتة في طلعاتك، وقتاش تحبني نغني ترى؟ ما يهمنيش فيهم. ça tourne. أعزائي المشاهدين طبتم مساء على قناتكم المفضلة. موضوع حلقة اليوم من برنامجكم المفضل كواليس المجتمع يتطرق إلى ظاهرة اجتماعية جديدة ألا وهي العرافة في زمن العولمة. استنى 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 استنى، احنا تفاهمنا باش نحكيو على خدمتي، اش مدخل هذه العالم لا وهالافريات؟ لذا قص قص يا مدام، انت باش تحكي لنا كان على خدمتك وباش نمشيو غدوه الاخصائي في علم الاجتماع تو يحكي لنا هو على العولمة. ساره انا ماشي في بالي باش تحصلوني في وسط البرنامج وترسلي واحله في مشكلة. يا مدام اولا احنا قاعدين نسالوا ما احناش قاعدين نحصلوا في العباد، وثانيا الكلام اللي باش نقولوه الكل مسجل، معناتها بعداش في المونتاج تهنى ما نخليو كان المامو. باهيه نجموا نبداو رضا نعاودوا؟ عاودنا. ça tourne. صباح الخير دلندا. صباح الخير دكتور. ابو مشاكل وينو؟ مشى يوصل في جماعة التلفزة المدام جنات. تلفزة؟ هبو؟ وجايين يعملوا جماعة التلفزة؟ عندهم برنامج على العرافه، جاو باش يعملوا روبورتاج. اي اسمع سيدي. دكتور حتى انت زاده راهو باش يتعداو لك من بعد يعملوا لك interview. Ah bon؟ Très très bien. ما نعرفش انا تو نشوف كان نجم نقبلهم. على كل حال هاني في بيروي نحضر في روحي انا لل rendez-vous bien sûr. Bien sûr docteur. شكرا ليك اخت جنات. رضا قص. تكلمت مليح. باهي يعطيك الصحة تبارك الله عليك. اسمع، الكلام اللي قلته على المدخول وعلى البلاص نجمش يتقص، ماك تعرف جماعة ال fisc يتفرجوا حتى اللبسه. باهي باهي تهنى ما تخافش. اسمع، وزادك الكلام اللي قلته على الزملاء يظهر لي هكا يجرح شوية. لا لا مش خايب، هذاك يتعدى بالعكس ما يقلقش. باهي l'audimat وزيد هذاك رايك ما يلومك عليه حد. ماني خايفة لا تركب لي يمينها. باهي تو نشوف، كان نحس ثم حاجة تقلقك ولا تقلقني تو نحيوها من بعد نوعدك. اي باهي هنيتني. يلا مينا مش هكا؟ اي نعم. بالله لالا جنات نجم ناخذ راي cliente ممكن؟ تاخو ملالي. عزه عزه. نعم. برا للصاله جيب لها cliente، وحتى client ما يسالش. انا الحق ماذا بيا cliente ويكون وجهها سمح. يا سمح كي وجهيه مثلا. باهي وكي ما نلقاش cliente؟ ما يسالش وقتها يجي انت اعمل روحك ال cliente. يا ملا جو يعيشك مدام مينا. يا دندو الجماعة قالوا باش يكملوا من عند خاطر جنات ويجيو يسالوني ويسالوك ويسالوا سيدي خويا. صباح الخير. صباح الخير. عندي rendez-vous مع الطبيب هو هوني. اي مدام لحظة قاعد يتكلم في التليفون تو يقبلك. تفضل ارتاح. ميرسي. سامحني يا اختي، انت جيت لجنات العرافه؟ لا يا انا جيت للطبيب. هي ملا جو هكاك واحد نجم يظهر في التلفزة. التلفزة حذاكم هوني؟ لا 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 مين هيك غاديك قاعدة تعملي interview عند خاطر جنات. اسمع توا هزني العرافه نتاعك. يا مدام وال rendez-vous نتاعك؟ بطلت، انا نحب ال interview. قل لي انت ما تنجمش تسكت تخبي خبزه في كرشك وما تخبيش كلمة. شنو قلت؟ قل لي على شنو هو ال interview؟ ما نعرفش. هيا يا مدام ريت ماما باش تظهر في التلفزة فصعت من ال rendez-vous نتاعها. Normal normal يا دندو التلفزة راهي التلفزة. اهلا وسهلا، جيت سي الشباب. اي الحمد لله على سلامتك. كنت سرح في سويقاتك بعد عزه؟ لا مشيت نزيد التلفزة خاطر جنات. علاش؟ l'impresario نتاعها انت؟ اسمع ونبه عليك، المشي والجاي انا ما عادش يساعدني. هاي شد بيروك، شد بيروك ما عادش تحرك من غادي. قل لي دلندا، المراة اللي عندها معنا rendez-vous ما جاتش يا اخي؟ جات دكتور، اما يظهر لي ال rendez-vous annulé. Annulé؟ علاش؟ مو كي جات عزه وجبدت لها على التلفزة عند العرافه بدلت رايها وقالت تحب تجرب العرافه. Ah bon؟ ايوا حتى من عزه زاده ولات تحب تفك لي les patients تاعي. من فضلك فين جات عزه زاده؟ سكر فمك انت، اسكت. En plus المراة هذيك مريضه، مريضه بالكذب، mythomane، ماهوش معقول تتعدى في التلفزة. يقولوا منك اللي بيه قاعد تقشقش عينيك، في قصدي تتكلم في التليفون قرابة ساعة راك دخلتها قبل ما تجي عزه. واللي ترجع عليا؟ ها يا اسبوعي، ها استنى بركة يروحوا جماعة التلفزة، هات نقول لك. دلندا تنجم تخلط عليا البيرو حاجتي بيك؟ حاضر دكتور. ريت ما كفيتوش انا تو حبيتوني على المدام. Très très bien. Oui docteur. سامحني دلندا، قولي نظرة télégénique انا هكا، autrement dit عندي وهرة التلفزة؟ Mais bien sûr docteur. Quoique ال pochette مش حاجة. Ah bon؟ وسوريا سوريا تعطي sur écran؟ حتى سوريا مش حاجة. كنت بدلها بيضة ولا حتى زرقاء. تعرف دكتور اللون الأزرق il met en valeur لون عينيك. دكتور. Ah bon؟ أنا صار عيني عندهم valeur؟ ما خلينا نمشي فيسع فيسع نبدل سوريتي وال pochette نتاعي قبل ما يرجعوا. قل لي دلندا، البارفان طالع عليا زاده؟ دكتور البارفان ما يطلعش في التلفزة. À tout à l'heure. يعطيك الصحة رضا، tu coupes. C'est coupé. هكا هو ما تحبش نزيد نحكي لك على مشاكلي؟ لا c'est bon، juste حبيت ناخذ من عندك كلمتين هكا هو. زعما مش شوية كلمتين؟ كنت تحب تزيد تسالني على حاجات اخرين نجاوبك راهو. لا ça va، يعيشك، خلي المرة الجاية. بربي ما تنساش باش تكلمني في التليفون وتقول لي وقتاش يتعدى البرنامج نتاعك. ايا في الامان. ايه اختي، نسيت ما خلصتنيش 30 دينار يعيشك. نعم نعم، يلا فاش قام باش نخلصك وعلى شنو؟ شنو اللي فاش قام؟ حق الفزيته، ماك حبيت تجي للعرافه ياك جيت. بالله بالله، انت عرافتك ما شافتليش حتى حاجة ونخلصها 30 دينار؟ ماك خارجه من هوني لما تخلص. اما لا يلا مانيش نخلصها وبرا قول لعرافتك وفي الامان. ايه والله عندها الحق. شكون اللي عندها الحق؟ زينب سامحني، à propos ترى اغزر لعينيا، ايش قولك؟ شبيهم عينيك كالعادة؟ لا لا لا، ثبت ثبت، بالسوريه هذيا عينيا ما حلاوش في عينيك؟ يا بابا الله وحد، هو ثم احلى من عينين سليمان ولدي؟ مشكة يا امي مشكة. هكا ونص يا بابا، عينيك الكلهم زور كعينين السبوعي خو. شنو سبوعي؟ قل لي سلومه يا اخي، ما تقوليش بيك رجعت من البيرو تتهمم وتزين، يا اخي عندك اجتماع في الجمعية؟ لا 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 لا، تبقى باش نعمل interview للتلفزه. باش حد يوقف التلفزة؟ وهو كذلك يا عمي، وهو كذلك. سلومه بابا ما تنساش وخيك السبوعي معاك. شو؟ قولي مالا سلومه، قاعد تتهمم بالك شي تشوفك شي هكا واحدة من les patientes نتاعك في التلفزة؟ يا خويا يا خويا، وحدك كي تبدا تستخايل وتالف، واحد مش تعدى في التلفزة، اقل شيء انه يلبس مليح ويحط الحطه، حتى دلندا. شنو؟ جيناهاشي توا، ما تقوليش دلندا هي اللي دبرت عليك. ايا بخاطركم توا. يعجبك توا هكا امي فضيلة؟ اش قولك في دلندا هذه؟ الحق الحق عندها ذوق. باجي اسمع يا خويا، لو كان جيت لي انا راهو عندي rendez-vous مهم ومستعجل. لا لا لا، ما حكيتش بيك ما حكيتش بيك. لا. اختي مينا، شو هذه التصويره نتاعي باش تفكرني، وهذه الادريسه نتاعي باش كان هكا تعيطوا لي في برنامج مسعد النجوم. باهي ان شاء الله. ما سمعتكش صوتي انا حقا. سلسلة اخصمك. انا يزي يزي، تبارك الله عليك، يعطيك الصحة. ما نحبش نعطلك أكثر على خاطرك بجاه ربي نستناك. هيا في الأمان في الأمان. لا تنبري هذه. وجهك تنبري الاخر. مدام مينا مدام مينا، كملتوا مع العرافة؟ كملنا وتوا ماشيين للطبيب، كان تسمح هذا. لا لا تفضلوا، اما انا حبيت اسالكم سؤال، تعرفوا عبد الجليل اللي يخدم في التلفزة؟ ما نعرفوش. كان يخدم في التلفزة. يا حاجة يا حاجة، بالله كان تسمح نجم نسألك، شنو رايك في جنة العرافة؟ أنا ما نجبد حد وما يهمني في حد راك. كلمة واحدة يا حاجة، رانا التلفزة راه. التلفزة؟ به بربي علاش ما عادش تعديونا امي تراكي وعمتي عيشه راجل والحاج كلوف كرويات القدم الحلوين برشا، رانا والله توحشناهم. باهي يا حاجة تو نقولهم، اما جنات العرافه مش يهمني فيها، ربي يعينها. في ديعة ربي غادي تفضل. استكفى بروحك. كان تحبوا على رايي في جنات العرافه، نعرفها انا تعمل الكارته والقهوة. القهوة. دكتور. Oui. الجماعة وصلوا. Très très bien، قول لهم يتفضلوا يدخلوا. يتفضلوا. عسلامة. عسلامة لله. مادموزيل مينا. دكتور سليمان الأبيض. شرف. مرحبا بك. تفضل تفضل. نعرفك انت نعرف. في التلفزة تظهر هكا أطول وأبيض من الدنيا. مرحبا بكم. تفضل. نجموا نبداو l'interview؟ Absolument absolument bien sûr. تفضلوا. بربي سامحوني عندي اقتراح. لو كان. ناقص ونتكلم من هوني. اذا اش قولك؟ ليه ليه ليه؟ تولي ياسر لاصق للحيط. شنو هي لاصق للحيط؟ باهي اش قولك لو كان نقف في التركينه غادي بحذا l'aquarium؟ ليه ليه ليه؟ ها الضوء ناقص ويولي عندي reflet. مبلو ما راكو. باهي وكان نقف غادي بحذا الشباك؟ ليه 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 ليه؟ اقعد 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 في bureau ك و normal. شنو جايين بلاش مخرج هذا ولا شنو؟ باهي تفضل. C'est bon. C'est bon c'est bon c'est très bon. جبينو يلصف. نعم شبيه جبيني؟ يلزمك تحط شوية fond de teint باش ما يلصفش في التصويره. شنو؟ معناتها نعمل مكياج؟ كان ما يقلقكش. الو دلندا بالله تجيب ساكك وتجيني. تيجي يجي تو نفسر لك بعد يجي. Oui docteur. دلندا لو كان ما تراش مانع يلزمني شوية fond de teint على خاطر السيد قال لي جبيني يلصف ولا شنو. Oui bien sûr tout de suite. قول لي دلندا بالمناسبة اعمل لي الداير نتاع عينيا خليهم ياخذوا plus de valeur. شنو مازالوا بعد سليمان؟ انا عندي ما نعمل، اموري معطلة وهذا ما يساعدنيش ترى. ويا باجي كان تشوفني انا من بكري نمشي نعمل تحريشه هو شيء. تعرف يا باجي كان مشيتش عطيهم كلمتي راني مشيت وخليتهم. الجماعة دخلوا عند خويا سليمان؟ اي انا نستناو فيهم. ودي اش تحب عندهم يا اخي؟ اش مازال تحشك بيهم؟ ما باش نزيد نأكد عليهم مرة أخرى على برنامج مسعد الشهرة. تحب تشارك فيه؟ سمعت باجي؟ سمعت طلعت لي بيها. أختي مينا وعدتني وما نعرفش عاد. كانت تخطف لك دبرتها، هي وتجيب الأولانيين تولي مهرجانات وسيديات وحتى لو كان ما نجحتش خير اكثر، هي تولي عراب وعروسات ورستورانات. وش خص يا عم البيجي وش خص؟ وش خص يا عم البيجي وش خص؟ معصوب يظهر لك وخليك انا تمشي رستورانات. به وكي نهزك معايا ونخليك تمخمخ في الكوجينه. ناكل بلاش؟ اسمع عزوزتي على شرط رستورانات بركة. ساره على خاطر كرشك ما يسالش، اما على خاطر انا باش نولي فنانة كبيرة لا، عامل لي فيها مغيار وحزار. وانت علاه ما تخليهاش؟ يا بنتي ما يساعدنيش يا خويا، ما يساعدنيش عزوزي تبدا في ال restaurant تشتك. معنا الآن الدكتور سليمان الأبيض مختص في الأمراض النفسية واللي شاءت الصدف أنه يكون جار العرافة جنات. دكتور كنت قلنا شنو؟ بالله سامحني قبل كل شيء أنا بودي وبسي بالمناسبة اللي زرتوني فيها نحب نشكرك أنت لميدة مينا سامحني، ونشكر الفريق التقني الكل اللي مصاحب ليكي إليكي وكل البرنامج كله ساهرين على برنامج كواليس المجتمع، وكذلك نحب نشكر الإذاعة على هاللفتة للبرنامج. العفو العفو. أما كنت قلنا موقفك من جارتك وإن صح التعبير العرافة جنات. والله احنا في الوقت الحالي ما نجموش نقولوا ونجزموا اللي مثلا تو المجتمع المواطن في الاحباط اللي في فترة من الزمن في العرافه جناء. بالله يا اختي نجمش نعاود. شنو بنانه؟ 5 كعيبات اسبوعي. خوك متفاجئ؟ لا بحث جماعة التلفزة وطول خرجوا. شد هذيك عيبه ليك عيبه لخوك. وهذيا لي انا زاد. العزة يا مكريش. ودلندا. علاش عقبوا ليها انا وما نوصيكش زرتها كعبة عزة. اما نامي انا بس نعديك حاجة من غير ما نذوق عزوزتي. علي انا؟ تفدك معاك يا راجل، انت شنو ما تذوقش خوك؟ الكمون يا بني بنانا. صب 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 كاسيب يجي صب. تعرف مشاو وما طلعوش كملوا صوروا السطح. البرنامج يبدا توا. يا عزة يا اخي ماكش باش تتفرج في البرنامج تي هو بدا. بربي فاش قام نتفرج بعد للأمينة ما خسرتش عليا حتى ربع كلمة. ربي يسي بركيكة واقعد تفرج تقعد. يا شو بلاصي يا اختي ما شبوا يا اختي ما عليه. توا كلمة لا. أعزائي المشاهدين مرحبا بكم في برنامجكم المفضل كواليس المجتمع. كواليس المجتمع يتطرق هذه المرة قالت لك برنامجكم المفضل. شنو مفضل؟ ايوه فيتوش بالتعليق توا، لا نبعثكم البيت. معاملة الناس في زمن طغت عليه العقلانية. أول سؤال نتوجه به للخالة جنات، ما هو الفرق بين العرافة وطب النفس؟ والله الفرق شاسع وواسع. العرافة موجودة من أول الدنيا، بينما الطب النفس هدايا هو علم جديد. توا طلع بيه اللي اسمه فريد. شو فريد؟ مش في سبر. وش تفهم منه هالسحارة هذه؟ سليمان يزي لا تسمعك حزة، ما تنسيش راهي نسيبتنا. يا عندي يقولون نسيبتنا يا كعبلاء. أسس هاي رجعت تنظر برشا فلوس عند العراف ولا العرافة، الواحد يعطي اللي يحب، كل قدير وقدره. به يا جنات، صحيح اللي عندك أكثر زبائن من جارك الطبيب النفساني؟ والله كل واحد يخدم على روحه، هو ربي عينه، وأنا الحمد لله القسم على الخالق. أنا ما يخوفوني كان الزملاء، وخاصة الدخلاء منهم على المهنة. أما الطلبة والله بصحتك يا جنات، ما عندهم واحدة قارية كتاب plus deux قارن في روحها بطبيب كيفي. الحمد لله يا ربي، وإن شاء الله ديما هكا. به يا جنات، أما ما جاوبتنيش على السؤال متاعي، على خاطر حسب شهادة الممرض أسبوعي فإنه عندك العديد من الحرفاء. حتى من اسبوعي يبقى فيا باي. ماشي هالايامات حتى من اسبوع يتكلم. اي للاسبوع يتكلم يجيش لبالك شنو يقصد؟ واللي في نفس الوقت يسهر على التنسيق ما بين زبائن العرافه وحرفاء اخيه الطبيب. الحمد لله الحرفاء كونت منهم هالبلاص هذا وشوية حوانت. ريت كيما نحاتش اللي قلته على الزملاء وزاد خليت حكاية البلاص ولا بلاك. ريت ماناش تحسايب اسمها مينا راهي. يلا جنات، قابلنا البعض من الجيران وثم شكون اشتكى من الحالة السيئة للعماره. هذوكم يكذبوا عليا، بلاصي لاباس عليه ما نقصوا شيء. اي لا يضرك اللي يقول لك مبني من وقت فرنسا تكذب. اما بعض كوريا كما يعجبهم شيء، وبالاخص واحد يقولوا له الصادق. واحد هذاك اللي يحك لها الفلفل هذاك. ما ثماش كيف. امان توا كي تسمعني اش حكيت على البلاش توا نشوفوك، توا نشوفوك اش تقول. يزيك اقعد اقعد اقعد، خليك من بعد ما البرنامج. يزعد باشهم في البرطمان يبدا تشكيع. اي لا قصر الدهشة عندها هي. والآن نحن بصدد التحاور مع الدكتور سليمان الأبيض، طبيب نفساني، لكن ما يهمنا نحن هي علاقة الأجواء الغير عادية بين مهنتين كثيرة التنافس. دكتور سليمان، ما هو رأيك في جارتك العرافة جنات؟ شوف لله، أنا نحب بادي ذي بدء، نحب نفسر حاجة. أنا كطبيب نفساني ورجل علم، أنا ضد العرافات. هاي الزريقة أمي ريت. وزد على ذلك أنه العرافة جنات تملك البلاصة هذايا الكل، لأنه كما قلت لك الإحصائيات تو عندنا 86% يمشيوا للعرافات. Effectivement. وزيد تستغل في نفوذها وقاسمة معايا الصالة. هي الزريقة الثانية. برا دقة ديما كعرر على حكاية الصالة. أنا بعد دراسة علم النفس وعلم النفس التحليلي وعلم النفس التطبيقي جيت ترقى في روحك في وضع لا تحسد عليه. Oui. نكتفي بهذا القدر من مداخلة الدكتور. شنو؟ نمر إلى آراء أخرى، ومعنا الآن هذاك اش حطوا من كلامي؟ وممرض وفي نفس في ساعة كاملة وأنا نهر. الطبيب الأخ. وينو مال الكلام اللي قلت لنا عليه؟ سلام لا وجدنا في هذه لا لا قوي عليهم ما فهموهش، والا خاف علينا نحن لا ما نفهموهش. ليس ككل الشبان، اسكتوا باش يعديوا اسبوع. وفي نفس الوقت لديه علاقة خاصة توا تشوف الوهرة تقاسمه المكتب حتى وهرة سليمان وحدها. هذا ما أكده، surtout هو لابس السورية اللي نصحته بها الكاتبة نتاعو. فريق برنامج كواليس المجتمع سعيد بتقديم الأخ سبوعي. أهلا. شو سبوعي؟ نصلي على النبي على ولدي. أضرب عندك هاو السبوعي عاد. اسكت انا اسكت، خلينا نسمعوا، خلي هو باش يحكي عليا. مرحبا بيك اختي مينا، انا فرحان بيك برشا وديما نتفرج في البرنامج نتاعك انا وخطيبتي، انا وخطيبتي نخدموا مع بعضنا، كل واحد اللي بكريونات، فهمت؟ ومحسوب ديما ببعضنا. كالضحكة كالضحكة. والتقينا بالخطيبة متاعو الآنسة اللطيفة والجميلة دلندا. أنسة دلندا، ما هو رأيك فيما يسمى بالعرافة؟ غلطوا في اسمك. ما تقوليش عملها وقال لهم اللي دلندا خطيبته. أص خلينا نسمع اش تقول. اقعد اقعد. ونمن زيادة بعرفي الدكتور سليمان الأبيض اللي أنا نعتبره من خيرة الناس. حتى أنا قلت وقتاش باش تمد وجهها هذه. الدكتور سليمان تعرف اللي télégénique نقصد مسرارة. بربي منين جاتها ال télégénique؟ أو عن قناعة. ساعة تظهر لي ياسر artificielle. جاب ربي جات هي السكرتير نتاعي مش اسبوعي. شو كل منطق وكنقيشه في كلامها. شكون شكر العروسة؟ الحديث للعقل. Bon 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 je ferai mieux de me taire moi. انا هلي تشكل في ولدي بدات تدخل قلبي. بالله يا مي فضيلة، حتى انت ماما تاخو عليها هذيك قاعدة تخفف البابا خاطر عارفها. Tu crois باش تلفت الراجل قد بوها؟ شنو؟ وفيش وخلت عليها انت؟ نقوم لك. أعزائنا المشاهدين، هكذا نصل إلى ختام برنامجنا اليوم، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا بجنات العرب. هذه هي الحكاية. والله كنت فرجت في بوب ستار خير أنا. تي أحسن، على الأقل منعنا من تيرادات الشكر والتمجيد. على كل حال فما شكون يعرف قيمتي العلمية. خمسة وخميس على وليداتي ملاو التلفزة وخاصة طونطون. يعجبكشي هتفت عليه الضوء قصتي كلامي الكل. هاو حتى انا كده ما عديت لي شيء. عزوزتي ايش قولك اللي حكيت عليك في التلفزة؟ مش نسيتك انا في التلفزة. هي تو عزوزتي اعطيني ال cadeau بتاعي. تحب على ال cadeau بتاعك يا بابا؟ متأكدة؟ ايش عملت لها؟ شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل. شوف.